يلا بيزين على اني قبلت، ان شاء الله خير. رئيس حكومة مخطوف، رحتي تغطيه انت. فشرت فشرت فشرتي انت. انا لك حق يا انت اللي فشرتي، انت اللي فشرتي. هيدا حكي بلا طعمه، انت اللي بلا طعمه. الرئيس. ما بقبل تحكي هيك، وحده بلا طعمه هي اللي بلا طعمه. يا عيب الشوم. طب روق يا عيب الشوم عليك. روق روق روق. دولة الرئيس، هيدا المجلس جاي تحضري بالعفة. روق. رجعنا، برافو. مين هو اللي عم يجيب؟ انا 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 قلت لك رباط زندك شوي هون هون، قلت لك رباط زندك. شو دخلك؟ يا بلا تهذيب. لا ليك عمل لي حق تغييري انت. كل مرة بحكي بالسياسة بيكون الرد بالشخصي وبطريقة منحطة. لا لا لا، هيدا شيء عيب ويجب ان انت المنحطة. يا بولا تفو عليك يا واطي. شو باكلو؟ حقير واطي. انا ما حدا مثل تيارك بلا شرف، تيار بلا شرف، بلا شرف، كل تاريخك بلا اخلاق، كل تاريخك بلا اخلاق، تاريخك بس بلا. اكبر كذابه انت، اكبر كذابه جيتي على الحياة السياسية. فشرت.